Okay، so خلصنا الحفل، الحفل لسه ما خلص، بس انا ومصطفى عنا طيارة هلا، so كثير مستعجلين. فاول شيء حابة اقول انا ما فزت، اللي بيستاهلها فاز مثل ما قلت لكم. كثير كثير مبسوطة اني وصلت لهي المرحلة، كثير مبسوطة اني كنت متواجدة بقطر ب event حلو مثل هذا، وان شاء الله هاي مو اول جائزة ولا اخر جائزة، الجائزة اللي بعدها بنفوز ان شاء الله. وبس حابة اقول انه كل اللي معي كانوا بيستاهلوا، وعن جد عن جد انه experience حلوة انه نحن عملنا كل هذا الشيء بقطر. و thank you so much لكل حدا صوت لي، بعرف تعبتكم معي. فانزاتي بدون ما احكي لهم اي شيء، عملوا اللي عليهم وزيادة. ف thank you so much لكل حدا صوت لي، تعبكم ما راح على الفاضي، بالعكس زادت محبتي لكم. وعن جد عن جد يعني صرتوا من زمان انتم جزء من قلبي وصرتوا كل قلبي. ف thank you so much، شكرا كثير لعائلتي على الدعم. الحمد لله، الحمد لله انه عندي اشياء تانية افرح فيها اذا ما فرحت بهاي الجائزة، بمحبتكم، محبة اهلي الي ودراستي اللي هي طب. فالحمد لله على كل شيء يا رب. ورايحين على المطار بسرعة بسرعة، وانا بدي امسح الميك اب.